جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما فيها حبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما فيها حبك يا غلاي. كيف بوصف لك شعوري صدق حبري يا وفاي مهما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير خياتي وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بكم في ساحة شهداء، الفيديو الأكثر طلبا في القناة، جولة في ساحة شهداء. راني جيت اليوم بإذن الله حنوري لكم الخير يا البنات اللي كان في ساحة شهداء اليوم ما شاء الله. هذه la vidéo صورتها لكم بالثلاثة، انتو حنشوفوها بالاربعة. ما نحبش نطول عليكم surtout كي يكونوا les occasions هكا ولا الخير، نحب ندير لكم الجولة ما نطولش على خياتي. و bien sûr ساحة شهداء حين تكون يعني طويلة la vidéo، نضطر اني نقسمها لكم على اثنين، اللي يكتفي ب 12 دقيقة على العين والراس، اللي يحب مازال يكمل معايا الجولة تلقاو الجزء الثاني في اول تعليق مثبت بحول الله. ونروحوا للجوله على بركة الله. كما تعرفوا نخلي لكم المرشيات هكا بالصوت تاع بالصوت الحقيقي بدون مونتاج باش تحسوا روحكم معايا في ال marché، ونقول لكم في فرجه ممتعة. هنا الفيديو اللي حين تشوفوه راهو مزوج عيون حتى الطلعة تاع كتشاوه. 35,000 و les fuseaux هكا 20,000 20,000. 35 خالص. ملاح هايلين. بصح ما كاينش différence بين عام وعام. شي هما ما بانوا صغار شوية، بانوا صغار. شوفي تاع شهر هذا 20,000. شوفي عام يبان تاع قولي 9 mois هكا. هادو كامل 20,000 les ensembles. وهكا شحال منا؟ شحال منا اخو؟ خلوهم يا اخو شوف على حسب باقي يبحروا لك الشوط. شحال هكذا؟ 50. هكا 60,000. 60,000. chemises de nuit تاني 35. شحال les chemises de nuit؟ Les chemises de nuit كلش 35. هو تريكور. ما كاش سراول هكا كاع des jupes 25. كاين هاد الموديل. ومنا شحال؟ 40,000. ما مسراو كلش 40. كلش 40,000. كاين صواري كاين جين كاين بزاف عفايس خلطه. و grande taille فيه les tailles ماذا فيه 36 وطلعي فيه les couleurs فيه bleu فيه noir فيه ال bleu مليح كامل 40. شوفي هذا هذه روبا. 40,000. 35. كامل 50. شباب هذا. شحال هكا؟ 50 كامل، كلش 50. لا شباب كامل الكبار 50. كامل 50. شو هاد la couleur؟ يهبلوا. هكا صغار. فيها كلش هاد خيشه. هادو كاع 100. واللي في الطابلة كيف كيف 100. 70,000. هادو قصار ولا طوال؟ قصار. قصار يجوا تخرجي. ميدي ياه. ايوا. شحال كعبات منا؟ 80. 80. ها les chapeaux تاني. عندها خالتو واحد هاولك. وهكا شحال les chapeaux خو؟ 80 كيف؟ ها لك les chapeaux اللي كنت نحوس عليهم. شحال البلاير؟ 700 كامل. شابين. 30,000 منا، 30,000 ولا شحال؟ شحال؟ 30. شابة هادية. 30,000 les pulls تاع نسا. تاع نسا كاع 30. كامل les modèles 50. شحال les pyjamas؟ شحال قال؟ 50,000. هامل. ندير به projet تاع زوج قلت لي 150. ما نديماريش انا ولا غير واحد نقعد به هنايا وندير به projet واحد. الطريقة التجارية تما ليها كاين. شحال منا؟ انا مدام زويجه 25. 25 زويجه. 70 منا. 3 pièces 130. 50. 50,000. هذو ما ولا في الاحلام خالتي. ادي عليا وعاودي تولي شروط ديالي. نعطيك numéro ديالك، خصك جملة نجيب لك جملة، خصك quantité نجيب لك quantité. 100 140 تاع قبايل 140. هذه ثاني 140. كاين تاع 100,000 هادو. شحال منا جان؟ شحال منا؟ 40. وحده وسمتها ولا كاع 50؟ كامل 50. كاين transparent. كبار 80، الصغار 70 وكبار 80. 80 مخايف. 3 pièces 200 هنا. شوف شحال بلاير؟ 70. وهكا تاع دراري تاع الولاد منا 40. شحال سرابت؟ 50 كامل كامل 50. Et voilà خواتاتي، هنا باش ما نطولش عليكم، اللي عندها شغل ولا تروح دير شغلها، اللي حابة تكمل معايا الفيديو قلنا الجزء الثاني راهو في اول تعليق، واللي تكمل شغلها من بعد كي تكون قاعدة تولي تكمل الجزء الثاني. وانا نقول لكم تهلاو في رواحتكم في الجزء الثاني باذن الله. حنكملوا من الطلعة تاع كتشاوه حتى القواص الفوق، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم. الى الجزء الثاني نتلاقاو فيه. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي. جنة الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي. كيف بوصف لك شعوري صدق حبري.